السلام عليكم. محمد. عمو. تفضل. كيفك؟ السلام عليكم. خذ تمام؟ يا ابني. تمام الحمد لله. الحمد لله، كيفك؟ يا ابني عرفني بنفسك. والله يا عمو انا مولود في مصر. يا سلام. تربيت في امريكا. انا هسي اتخرجت من جامعة هارفارد. تعرفوا؟ ايوه، الجامعة كليه كبيرة والله ما شاء الله. هاي قريت قانون. داير ابقى محامي، قربت ابقى محامي. يا سلام. انا اخر 6 سنة ماشي من السعودية لامريكا، قاعد اقرا الدين. الله اكبر. هاي. يا سلام يا سلام. وناس بينكم انتوا قبيلكم وين في السودان؟ قبيلتي؟ هاي. كيف يعني قبيلتي؟ ناس بيتكم، الاسرة من وين؟ القبيلة بتاعتكم؟ انا ما عارف قبيلتي، انا ما علموني قبيلتي، انا قالوا لي انا سوداني بس. كيف سوداني بس؟ كيف يعني؟ انت ما بتعرف القبيلة بتاعتكم؟ لا لا، انا ما وروني قبيلتي، قالوا لي انا بس سوداني. كيف ما انا بتعرف؟ سوداني، انا ما عارف. انا هسه بوريك من شعرك ده. كيف يعني؟ شعرك ده ونخرتك دي. كيف يعني؟ انا دخلتي بيه، دخلوا بيه شنو؟ خشمك ده، والله انا عارف القبيلة بتاعتك. ها؟ والله عرفتها. كيف عرفتها؟ يا هدي ذاتها. قبيلتي انا؟ هاي. انا سوداني. لا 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 لا، والله بنتي دي ما تنفع معك، بتصل فيها. ما حد اديني بنتك. لا لا والله ما بقدر. عشان شنو؟ قبيلتك دي انا هاي بعرفهم. قبيلتي انا ما اقدر اختار قبيلتي. انا من شعرك ده عرفتها. انت عارف لو انت راجل ربيت البت دي ما دايرة ذاته، ما داير دايرة. انك ذاتك. ما داير انا. مش من نخرتك دي انا عارفكم.